فينا كايري قرارات متلخبطة، لا تسويها كايري، حتصيري ضحية لريا ريبلي. مو معقول يا رجل. شوف الآن الهجوم، اسكا بالخطأ، هنا الآن العكسية، هنا الآن العكسية الفوز، السطوة مستمرة، والفوز السادس، سجل نظيف وفوز جديد تسجله ريا ريبلي. جرين ميست، يا ساتر، غطت وجه ريا ريبلي. هذا الردود العجيب الغريب يرجع من جديد. اسكا سوتها. اسكا تطلب من كايري تكمل كمان. شوف الأوامر، شوف عذبتها. كاري سين في حالة خوف عجيب جدا، تحاول تنفذ الأوامر، تهاجم ريا ريبلي، والوضع الآن خارج عن السيطرة تماما. يا حرام يا خربت حتوقف مع يمين سكاي، الوضع الآن صعب جدا. تتدخل، تبغى تنقذ الموقف، لا ننسى ريا ريبلي في نهاية المطاف صديقتها أيضا. تهدي على الأمور. كايري تحاول تنضم مع أي أحد بس تبغى تخلص الليلة. اسكا هديت فيصل. اسكا بالفعل هدت وبدأت تبكي. شوف يا سلام، شوف الآن الأجواء الحميمية. كاري سين الآن مرتاحة، اسكا غاضبة أو تشعر بحالة حزن. لا مو معقول. ما تمزح اسكا، ما تمزح. يا حرام والله، طلعت ميعينة اسكا. وشوف الان تطلب من كايري تهجم كمان. غير طبيعي، الوضع متوتر. سكاي كاري سين الان مجبرة، والله مجبرة بهجوم قوي على سكاي بأوامر من اسكا. يا هي نهاية حزينة، يرجي الفصل عليها. اسكا تبغى تسيطر بشكل تام على سكاي مثل ما هي الان مسيطرة على كاري سين. كايري هذا الزاوية، اسكا يا ساتر، فوضى هنا. الوضع بالفعل فوضوي لا يطاق. كاري سين الان مجبرة، كاري سين في حالة والله مأساوية، لكن يضعف الشخصية. كاري قولي لا حتقفز، تدق التحية، القفزة من أعلى الزاوية قوية يا لطيف على سكاي اللي تاكل ضربة أليمة. شوف النهاية، يا ساتر.